خواتاتي مرحبا بكم فيديو جديد من فيديوهاتي. اليوم رانا يوم الثلاثاء، وكما قلت لكم في الثلاثاء اللي ماضيه حكينا على واحد المنتوج رائع جدا. انا مجرباته وصدق معايا مليح ورائع، ونتمنى ان شاء الله انكم جربتوه. اليوم تاني جبت لكم واحد المنتوج اخر رائع جدا، لازم يكون عند كل ربة بيت جزائريه. عندنا هذا المنتوج اللي اليوم غادي نحكي لكم عليه، هو منتوج محلي الصنع، هو لوكال تاعنا تاع بلادنا، منتوج بلادنا ورائع جدا. يتشبه لواحد المنتوج اجنبي، منتوج فرنسي وفرنسي. وهذا المنتوج غناني عليه صراحه، لاني انا كنت نشري المنتوج الفرنسي الصنع وكنت نشريه بالغلا، لكن هذا المنتوج تاع اليوم يتشبه له لدرجه كبيره جدا، وتقريبا بسعر ماشي نصف السعر تاعه. خفض لي السعر هذا بسعر منخفض، اقل بثلاث مرات من السعر تاع المنتوج الفرنسي. هذا المنتوج هو اكسيون هذا ملتي سيرفاس، ملتي ايزاج، اللي هو متعدد الاستعمالات على مختلف الاسطح. رائع جدا بكل التفاصيل تاعه. لومبالاج تاعه يتشبه كثيرا للمنتوج الفرنسي اللي هو فيغور غني عن التعريف، سواء بعطر الليمون او البرتقال او الكلاتوس او غيرها. لكن هذا اكسيون كذلك فيه عطور مختلفه، برتقال، كلاتوس، ليمون وغيرها. لكن المميز في هذا انه السعر تاعه منخفض، لانه منتوج محلي. مثلا فيغور الثمن تاعه يبلغ حتى 75,000 على حساب العبوه اللي تكون كبيره او صغيره، من 750 دينار كأقصى حد إلى مثلا 350 دينار. الثمن قلنا تاع فيغور من 35,000 هي 350 دينار إلى 75,000، كل واحد على حسب المكان اللي راكم فيه. مثلا في الصحراء غادي تلقاوه غالي ايفيكتيفمون، وفي هنايا في المدن الشماليه كل مره وكيفاش يكون الثمن تاعه. المهم عندنا هذا المنتوج هذا يدير 130 دينار جزائري حتى الى 110، يمكن تلقاوه ب 11,000 12,000 او 13,000. ما يفوتش هذا الثمن، ما يتعداش 130 دينار جزائري. متعدد الاستعمال، يصلح بزاف صوالح، ويصلح كما قلنا انك تسيقي به، تمسحي به، ديري به بزاف صوالح. كيما انا بما اني انا ندير بزاف السمك في الدار وما نبغيش ريحه السمك، فانا البلاصه كاع لا سيرفاس البوطاجي كاع كي نخدم فيه السمك، فانا غادي نفوت عليه برك بهذا المنتوج، وتولي ريحه البرتقال ولا ريحه الليمون ولا ريحه الكاليتوس رائعه جدا. نمسح به كي نستخدم او نستعمله كمنظف متعدد الاستعمالات. نمسح به الثلاجه، نمسح به الفور، نمسح به البوتاجي، الفايونس، الارض، نمسح به كلش، تبقى كل شيء يشعل ما شاء الله. اما بطريقه الاستخدام تاعو فهي كالاتي: يمكن استخدامه استخدام مباشر او عادي، انك تفرغي منه شويه وتحطيه تمسحي به عادي. هنا هذا استخدموه استخدام مركز، او حتى على الفرن تاعك، فهو ستان ديغريسون كما راكم تشوفوا هنايا، فهو مزيل للدهون رائع جدا. انا نستخدمه نمسح به الفرن كي ما يكونش الدهون عميقه، لان الدهون العميقه ولا الدهون المتراكمه ولا الدهون المستعصيه فانا نستخدم لها مسحوق او عفوا ماشي مسحوق، فنستخدم لها برودوي واحد اخر او منتوج واحد اخر. لكن هذا نمسح به الفوق، مثلا قليت البطاطا وزعط هكا شويه الزيت، هكا دار نقاط تاع الزيت فوق الفرن، فانا غادي نمسح به، قلت لكم فانا غادي نمسح به مباشره بلا ما نخفه. اما بالنسبه اما مخفف، فانا غادي نجيب عبوه كما راكم تشوفوا هكا، نفرغ منها شويه من هذا المنتوج ونضيف عليها الماء ونستخدمها عادي جدا. كما هنايا راني دايره الماء ومخفى شويه بالمنتوج هذا، فغادي نجي ونفرغ واحد شويه فقط من هذا. انا راني ديجا دايره هكا، اللون تاعه يجي برتقالي ويجي رائحه تاعه رائعه جدا. فانا غادي نجي نبلع هكا العبوه هذه ونخضها شويه ونفرغ هكا مثلا على السطح كما هكا، ونمسح بها بشكل عادي جدا.
يخلي واحد لا بريونس ما شاء الله. نجم ايضا كيما ندير التنظيف اليومي تاعي مور اللي نكمل طياب مور اللي نكمل كلش كيما هادو تاع لي زيبيس تنتوشوهم بزاف وتكون يدينا هكا موسخه ولا، فاحنا غادي نوسخوهم نجي ونرشهم هكا بكل سهوله، نرش ونمسح، نمسحهم عادي جدا. شوفوا اللمعان، شوفوا كيفاش يبقاو يلمعوا، يقلع لهم كاع كاش تسم اي دهون اي تراكمات، فهو غادي ينحيها بكل سهوله ويخلي لي القنينات تاوعي يلمعوا. مثلا كي نكون نخدم ايضا لهذه الجهه تاع الفايونس او هذه الجهه تاع الزليج هذا، فهي غادي توسخ لي، فانا نجي ونرش عليها عادي ايضا هكا ونمسح بلا ما نعاود نشله، ويبقى لي الزليج تاعي يلمع ما شاء الله. ايضا عندي هذا مثلا الاطار هذا تاعي، حتى هذا اللي نخدم به فهو غادي يتوسخ لي، فانا غادي نجي بكل وسمها ونمسحه، نمسحه كل مره كي نكمل القضيان، لاني كل ما نخدم فهو غادي يتوسخ لي ويتعمش لي ويطبل مع الطياب مع هو هنايا برك في المطبخ. فبهذه الطريقه يبقى لي يلمع ما شاء الله، يبقى كل شيء يلمع والرائحه تاعه جميله جميله جدا. اذا كان هذا هو المنتوج تاعنا اللي حكيت لكم عليه وقلت لكم تنجموا ايضا تسيقوا به الارض، فهو غادي يخليها تلمع وريحتها رائعه رائعه جدا. هو منتوجنا تاع اليوم اللي حكينا عليه، اللي هو اكسيون ملتي سيرفاس ملتي ايزاج ولا متعدد الاستعمالات ومتعدد على مختلف الاسطح، وايضا مزيل للدهون. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه. يدير 130 دينار جزائري فقط لا غير، رخيص ومليح كما حنا نقولوا، رخيص ومليح. ثمن تاعه منخفض مقارنه بالمنتوج الاجنبي فيغور، الا انه عنده فعاليه يمكن اكثر حتى من المنتوج الاجنبي، وبهذا نكونوا شجعنا منتوج بلادنا واستغليناه احسن استغلال. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه وانه ينال اعجابكم. راه متوفر في مختلف محلات بيع المواد الغذائيه، في لي سوبرات، في السوبر مارشي، وحتى في الدكاكين الصغيره، لانها قلت لكم الثمن تاعه ماهوش مرتفع. كما انكم يمكن تلقاوه مع في الحوانت اللي يبيعوا مواد التنظيف، فانا نشريه من عنده، وبهذا نكون وفرت على روحي النقود ووفرت الجهد، وكذلك استمتعت باحلى رائحه اللي هي رائحه البرتقال في المطبخ تاعي. وشوفوا اللمعان تاعه ما شاء الله ما شاء الله. المهم هذا هو منتوجنا، ما تنسونيش باللايكات والتعليقات والتشجيعات باش نزيد كل ثلاثاء ان شاء الله نحط لكم منتوج نفعني ولا ما نفعنيش، مليح ولا ماشي مليح، غادي نهضروا عليه باذن الله. اذا كان هذا هو منتوجنا لهذا الثلاثاء، خليكم على خير، ما تنسونيش باللايك بالاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد بحول الله. السلام عليكم.